السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. وصفتنا اليوم كما كتشوفوا فغاطو اللي مزيان للمناسبه او لا تيم ديال الختانه. كما كتشوفوا يعني الشكل ديالو كيجي جميل وايضا كيمشي مع المناسبه. فهنا فقط بغيت نعطيكم فكره او لا افكار كيفاش تزينوا هذا النوع ديال لي غاطو، فخليكم معايا غادي نشوفوا الفيديو فرجه ممتعه. انا بعد ما حضرت جينواز بالشوكولا اولا بالكاكاو، غادي نخلي لكم الرابط ديال الطريقه ديال تحضير الجينواز مع النصائح والاسرار باش ننجحوها. غادي نسقيها، يعني غادي نقسمها ونسقيها. فهنا غادي نسقيها بالقهوه، يعني الشوكولا كيمشي مع مذاق القهوه. كما كتشوفوا حضرت كاس، يعني معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان مع معلقه ديال السكر والماء الساخن جدا طبعا المغلي، وكنحرك مزيان. هذا هو السيرو اللي غادي نسقي به الكيك ديالي. فهادو فهنا ممكن تسقيو كيف ما بغيتو. وكناخذ الكيك ديالي اللي انا هنايا قسمته وكنسقيه. فهنا حضرت جينواز بستة ديال البيضات واستعملت مول ديال 24 سنتيم. فكنقسم لا جينواز ديالي على 3 وكنسقيها بالقهوه اولا بالسيرو اللي انا حضرت. وغادي نحضروا الكريمه. فهنا غادي نستعمل الكريمه اللي معتمده عندي، كتجي لذيذه وايضا سهله التحضير. فكنحتاج فيها 200 غرام ديال الكريمه سائله، كنحتاج واحد 2 معالق حتى 3 كبار ديال الجبن الابيض، وساشي اولا ساشي ونص ديال السكر فانيلا، اولا ممكن تستعملوا بات فانيلا كيف ما يمكن لكم تستعملوا الحبيبات ديال العود الفاني. كنضربوا هاد المكونات مع بعضها مزيان، ثم كنوضع القطعه الاولى ديال لاجينواز ديالي في المول. هنا غادي نحضر طبقه مقرمشه. فانا استعملت هنا لا فيوتين تقريبا واحد 150 غرام ديال لا فيوتين اللي كنضيف ليها معلقه اولا زوج ديال الكراميل وتنحرك مزيان. ممكن ايضا تضيفوا معلقه ديال البراليني الا كان متوفر عندكم، وكتخلطوا هاد المكونات مزيان مع بعضها. ثم كنشكل طبقه من هاد الخليط ديال لا فيوتين فوق من لاجينواز اولا القطعه الاولى ديال لاجينواز. وهنا حضرت قطعه ديال الشوكولا على قياس المول، قطعه رقيقه ديال الشوكولا. فقط كندوب الشوكولا في حمام مائي، كنطلقوا فوق ورق الطهي، كنطلقوا على شكل طبقه رقيقه، وتنقطع دائره على قياس الكاطو ديالي اولا الجينواز ديالي. ثم كنخليه كيجمد وكنوضعه فوق من لافيوتين او فوق من الطبقه المقرمشه. علاش كنديروا هاد الطريقه هنا؟ الا بغيتو يعني لافيوتين ديالكم يبقى محافظ على القرمشه ديالو، لانه الا كان درنا لا كريم مباشره فوق من لافيوتين فكتقدر تفزغو وكيرطاب. فهنا الا درتو هاد الطبقه ديال الشوكولا فكتحميه يعني من هذيك لا كريم وكيبقى محافظ على القرمشه ديالو. خديت لا كريم وضعتها في بوش وغادي نوضعها كطبقه فوق من قطعه الشوكولا. كنقادو الطبقه ديال لا كريم ديالنا مزيان، ثم كنوضع طبقه ثانيه ديال لاجينواز طبعا اللي كنكون قيتها. كنحاول انني نضغط شويه باش تثبت. كنوضع طبقه اخرى ديال لا كريم، ثم كنوضع الطبقه الاخيره ديال لاجينواز طبعا حتى هي مسقيه. كنغطي الكاطو ديالي ببلاستيك غذائي وكندخلوه للثلاجه باش يتماسك، يعني لا كريم كتماسك، اولا كندخلوه المجمد تقريبا 30 دقيقه. بعد ما كنخرجوا من الثلاجه يعني كتكون لا كريم ديالنا تماسكات، فكنكون محضره لا غاناش ديال الشوكولا. فهنا بالنسبه للوصفه ديال لا غاناش انا ديجا حضرتها معكم، فغادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو ديالها في صندوق الوصف. فهنا هاد لي غاطو اللي كنغلفوهم بالعجين ديال السكر اولا العجين دلوز، فضروري انهم يعني كيتغلفوا من قبل بلا غاناش ديال الشوكولا اولا بكريمه ديال الزبده. هكذا ديك الطبقه ديال لا غاناش اولا كريمه الزبده كتفصل يعني العجين ديال السكر اولا الدلوز على لا كريم باش ما كيفزكش وما كيتقطعش لينا. فكما قلت لكم كناخذوا لا غاناش ديال الشوكولا وكنغطي الكاطو ديالي كامل من الجوانب ومن الفوق وكندخلو للثلاجه. كنخلي لا غاناش كتماسك مزيان. غادي نوجد الاشياء اللي غادي نزين بها الكاطو ديالي. فانا كما كتشوفوا غنستعمل هذا السيليكون اللي غادي يعطيني يعني دوك الاشكال اللي غادي نزين بها الكاطو، اللي غادي تعطيني داك الشكل ديال يعني جلابه بالعقاد والسفيفه. فاستعملت هذا السيليكون اللي كيعطيني هاد الاشكال يعني اللي غادي تمشي لي مع هاد لو تام. كناخذ عجين السكر وكنعمرو في هاد السيليكون. فهنا كتستعنوا بالنشا. بعد ما كنعمرو يعني هذاك السيليكون ديالنا مزيان كنزولوا الزوائد، كنحاولوا اننا نزولوه بشويه. ثم بعد ما كنحضروه فهنا غادي نسبودريهم اولا غادي نزينهم بالبودره الذهبيه اولا بلو جيل كيكون دوغي ذهبي. فكما كتشوفوا هو هذا.
فهنا الا استعملته فهو كيبغي يعني كياخذ الوقت انه ينشف. فانا هنا حاولت اننا نضيف له شويه من البودره الذهبيه هكذا دغيا ينشف ليا. سينو ممكن ديروا غير البودر، فكتضيفوا لها واحد النقيطه ديال الماء وكتخدموا بها. بالنسبه دوك الكويرات الصغيورين اولا الصديفات، فانا هذا هو السيليكون اللي استعملت باش شكلتهم. ثم هنا بعد ما غلفت الكاطو ديالي كما كتشوفوا، يعني غلفته بعجين السكر الابيض. فالطريقه ديال التغليف فانا ديجا حطها في القناه، غادي نخلي لكم الرابط اللي كنشرح فيه مزيان كيفاش نغلفوا لي كاطو ديالنا اولا الكيك ديزاين ديالنا. فهنا خديت شريط كما كتشوفوا اللي قطعته ووضعته في الوسط، غادي ندير بيناتهم دوك العقيدات اولا دوك الكويرات، وغادي ندير شريط اخر من الجهه الاخرى. ايضا كما كتشوفوا الفوق ضعت دوك الاشكال اللي شكلت من السيليكون، وكنمشي بهذه الطريقه يعني كنزين كنلصق لي موتيف اللي انا حطيت في السيليكون بعجين السكر. فبين موتيف وموتيف كنوضع عقيقه من عقيق الحلوى الاصفر كما كتشوفوا على هذا الشكل. هنا العجين ديال السكر ممكن تلصقوه بشويه ديال الماء اولا بشويه ديال الناباج. الطربوش اللي انا واضعه فوق من لو غاطو، ففقط يعني خديت شويه من خليط الجينوز وانا كنحضرها ووضعته في السيليكون لا الخاص باللي مافن اولا لي كاب كيك باش يعطيني داك الشكل ديال الطريبيش. وهنا غلفته بالعجين ديال السكر الاحمر بهذه الطريقه. خديت عجين السكر الاسود، هنا كنشكلو على شكل حرابل رقاق جدا، ثم كنوضعهم في الطريبيش اللي حنا حضرنا كنوضعوه على لو غاتو ديالنا كما كتشوفوا. ايضا وضعت في الجهه الاخرى بليغات اللي شكلتهم بالشوكولا، فقط ذوبت الشوكولا الابيض ضفت له ملون اصفر خاص بالشوكولا وشكلته في المول اللي كيعطيني داك الشكل ديال البليغه. بالنسبه لهذا المول باش تشوفوا الشكل ديالو غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو اللي انا ديجا حضرت فيه هاد البليغات. ايضا زينتهم بودره ذهبيه، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال لو غاتو ديالنا. اذا كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال لو غاتو ديالنا. كما كتشوفوا يعني مشيت في الالوان الضوغي الاحمر والاصفر اللي في البليغه، ايضا العجين اللي غلفناه باللون الابيض وشكلنا على حسب لو تام اللي عندنا اللي هو الختانه. فنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليوا لي لايك تعليق اشتراك في القناه، وايضا تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم. وما تنساوش ايضا تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات امنيدال سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبالصحه والراحه.